اجيت اليوم لوكالة شيواو على مود اجرب الدب النائم، عبارة عن دب نائم تقدرون تقعدون من النوم وتاكلوه بالوقت اللي يعجبكم. ومن الاضافات الجديدة ضايفين سندويشات ريوق موجودة من 8 الصبح ل 12 الظهر، سندويشات باردة وخفيفة تبدي بيها يومك، ومسوي لكم عليهن عرض لفترة محدودة، كل سندويش ويا مشروب حار او بارد ب 5000 دينار بس. واكثر item عجبني هو سندويش ال diet ويا عصير البرتقال، طعمه خيالي. ومن المشروبات جربوا ميل شيك انشتاين، واكثر شيء يعجبني بقسم الحلا هو ال stick waffle، طعمه ما يتفوت ابد. وجربوا وياه السموذي بوش جيم تفاح الاخضر والكيوي. وهسه جبت لكم خصم خاص لطلبات السيارة حصرا للمتابعين انسايد كربلاء، قولوا لهم من طرف انسايد كربلاء وانتم بالسيارة بدون ما تنزلون راح تستلمون طلبكم وتحصلون خصم 10% لمتابعين انسايد كربلاء. يعني شلون دلال مدللكم خصم 10% وما تنزل من سيارتك وتشرب مشروبك المفضل وتروح لدوامك. وملاحظة، الخصم بس الطلبات السيارة، يعني داخل الصالة ماكو خصم، عندهم صالات مرتبة. تعالوا جربوا شيواو اللي عنوانهم كربلاء حي الحسين فرع حضرموت، وانتظروا المفاجأة اللي راح يعلن عنها شيواو بصفحتهم.